السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله راح نديكم vlog وجوله جديدة ان شاء الله. حبيباتي حبوباتي، ام اسلام ترحب بكم ونقول لكم مرحبا بكم في قناة وصفات ام اسلام. ان شاء الله الفيديو تاع نهار اليوم ينال اعجابكم، وراح نديكم في جولة معايا محل ملابس، ان شاء الله ينال اعجابكم حبيباتي. كما سبق في الفيديو السابق قلت لي ديري لنا فيديوهات من هذا النوع. ان شاء الله الفيديو تاع نهار اليوم يكون نال اعجابكم حبيباتي. صلوا كامل على الحبيب المصطفى، اللهم صل وسلم على حبيب الله وعلى اله وصحبه اجمعين. ان شاء الله نبدو بسم الله la vidéo تاعنا حبيباتي. حبيباتي اليوم الفيديو تاع نهار اليوم يعني خاص بالبنات والاولاد، يعني في الاولاد راح تتابعوهم في الاخير، يعني في اخر الفيديو راح تشوفوا ملابس تاع الاولاد، لكن عذرا ما صورتلكمش les prix ولا الثمن تاع ملابس الاولاد. هنا حبيباتي حاولت قدر الممكن نديكم يعني الاثمان ولا الاسعار تاع كامل الملابس، يعني حبيباتي واللي ما ديتهم سامحوني فقط. كما تعرفوا هذا هو يعني بعض الاحيان ما يخلوناش نصوروا، بعض الاحيان يعني فقط ديتكم لقطات باش تدوا نظره حبيباتي. يعني راهم كاينين كما قلت لكم في الفيديو السابق ملابس اشكال وانواع، يعني والاثمنه يعني متنوعة، بعض منها بالطبع كما نعرفوا دائما العيد هذا هو، بعض منها الأسعار مرتفعة والبعض الأسعار منخفضة. لكن هنا حبوباتي في هذا المحل لفت لي النظرة يعني الأحذية كما راكم تشوفوا عزكم الله، يعني بزاف شابين. تابعوا الفيديو الأخير وما بقى لي نقول لكم حبيباتي فرجة ممتعة ونرجع لكم في آخر الفيديو. المحل والملابس يكونوا نالوا إعجابكم. ان شاء الله la vidéo تاع نهار اليوم تعجبكم. خلوا لي في التعليقات حبيباتي حبوباتي، ما تنسونيش بال like والاشتراك اذا عجبتكم la vidéo، ما تبخلوش عليا ب j'aime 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 حبيباتي. نقولكم مع السلامة الى فيديوهات اخرى ان شاء الله. سلام.